على محمد. ولا تذل أو تلين إنها
حدث ثباتها للنضال القادم وقفت تقارع عصبة الجرائم عزمها كصرصر بالجيوش عارم أبدا لا تنحني لظلوم غاشم أبدا لا تنحني لظلوم غاشم بنضال المرتضى وإباء الفاطم بنضال المرتضى أو أبدا لا تستكين إنها حدث ثباتها للنضال القادم وقفت تقارع عصبة الجرائم عزمها كصرصر بالجيوش عارم عزمها كصرصر بالجيوش عارم أبدا لا تنحني أبدا لا تنحني لظلوم غاشم أبدا لا تنحني لظلوم غاشم بنضال المرتضى وإباء الفاطم بنضال المرتضى وأبدا لا تستكين إنها أخت الحسين إنها أخت الحسين أبدا أبدا لا تستكين إنها أخت الحسين إنها أخت الحسين رفعت أغلالها في وجوه كالحة أعلنت ثورتها في الطفوف واضحة أعلنتها ثورتها في الطفوف واضحة لا إلى الذل ولا ليد المصالحة لا إلى الذل ولا ليد المصالحة مع الحكم الجائر ما بها مسامحة مع الحكم الجائر ما بها مسامحة ما سوى الصوت الذي سوف يتلو الفاتحة ما سوى الصوت الذي سوف يتلو الفاتحة هكذا قالت لنا زينب المكافحة هكذا قالت لنا زينب المكافحة أو بهداها مهتدين إنها أخت الحسين إنها أخت الحسين بهداها مهتدين إنها أخت الحسين إنها أخت الحسين رفعت أغلالها في وجوه كالحة رفعت أغلالها في الوجوه الكالحة أعلنتها ثورة في الطفوف واضحة أعلنتها ثورة في الطفوف واضحة لا إلى الذل ولا ليد المصالحة لا إلى الذل ولا ليد المصالحة مع الحكم الجائر ما بها مسامحة مع الحكم الجائر ما بها
سوى الصوت الذي سوف يتلو الفاتحة ما سوى الصوت الذي سوف يتلو. وهكذا قالت لنا زينب المكافحة هكذا قالت لنا زينب المكافحة بهداها مهتدين إنها أخت الحسين إنها أخت الحسين بهداها بهداها مهتدين إنها أخت الحسين إنها أخت الحسين. صل على محمد وآل محمد. أم المصايب زينب أم المصايب زينب مجروحة من مصاب الغاطرية من مصرع الحسين إلى المنية مجروحة من مصاب الغاطرية ساعدها ساعدها من مصاب أم المصايب زينب مجروحة من